وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ذي المغفرة والجود والإحسان، ذي الكرم والإغفرة والامتنان. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فاعلموا أن يومكم هذا يوم عيد، لله عليكم فيه عوائد الإحسان ورجاء نيل الدرجات والعفو والإحسان. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.